يلا نسوي موهيتو خوخ، بس فد شي رهيب بارد سهل وسريع. شوفوا الطريقة والمكونات مالته. بالبداية نجيب glass، بعدها ثلج. عندي هنا اي فاكهة تحبون، انا راح استخدم الجوجة او الالو يكون مطعم بالخوخ، وهنا ليمون اخضر او ليمون اصفر ونعناع. هنا ال syrup هو اللي دائما يستخدموه بالكافيهات. انا استخدمت نكهة الخوخ وياها صبغة اللون البرتقالي، ينطيني ال syrup الخوخ. ويعني هو اي موهيتو تشربوه بالسوق راح يكون بنكهات واصباغ، فانتم سووه بالبيت افضل وطعمه كلش طيب. خلي قطعة من الليمون حتى اطلع النكهة مالتها، واخلي شوية من ورق النعناع والالو او الخوخ، اعصرها شوية بهاي الطريقة تطلع النكهة مالتها. نضيف الثلج فوقاها. هنا اخلي ورقة نعناع واخلي شريحة ليمون، اخلي شوية من السيروب بس ينطي نكهة ولون خفيف. بعدها اضيف اي مشروب غازي، سفن او صودا او مياه غازية. يصير عندي بهذا الشكل. هذا الشكل النهائي للموهيتو مالتنا، سهل وسريع، طعمه كلش طيب، جربوه ان شاء الله يعجبكم. عليكم بالف عافية.